افتراضية الآن. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال، هو على فكرة قرآن احنا سبق قلنا قرآن هي غالبا من القراءة، غالبا من القراءة، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن مش هيك؟ إذن هي من القراءة قرآن. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال، الجبال ليش الجبال؟ ما هي الجبال هي مش فقط الثابتة والراسخة، وأيضا مثبتة لتوازن الأرض. إذا سيرت، تصوروا تسير الجبال، لو كان في قرآن تسير به الجبال. طيب خلينا بس في اللغة شوية. سيرت التسيير فيه طبعا مضي وذهاب وفيه حركة. المسير لاحظوا فيه حركة، فيه مضي وذهاب، هذا ايش؟ المسير. طيب وخلينا شوي نشوف بعض الألفاظ اللي ممكن نستخدمها نحن ولها علاقة بالسير. السيرة اليوم لما نقول السيرة بيذهب ذهنك فورا لحياة الرسول صلى الله عليه وسلم وسلوكه وحركته في الحياة وكيف أمضى هذا العمر في هذه المسيرة. هذه شو اسمها؟ سيرة. كل واحد فينا له سيرة. ايش يعني سيرة؟ له مسيرة في هذه الحياة، فبنقول ايش؟ السيرة. طب والحزام هذا شو بسموه بعض العوام؟ سير. هو سير على فكرة، هو سير. اللي يقول لك شاط، يعني بيقولوا له شاط، بيقولوا له حزام بس من جلد، بيكون من جلد. ممكن سموه سير عشان على فكرة طوله وامتداده زي، خصوصا لما انت بترميه هيك زي ايش؟ زي اللي ماشي يعني الخط الماشي، مش هيك؟ سير. طيب والسيارة في سورة يوسف لما جاءت السيارة، ايش السيارة؟ القافلة اللي هي حالها ايش؟ سير ومضي. طيب تجدوا يعني كلمات بتستخدمها من ضمنها اذا بتذكروا قريبة كثير السرى، اللي قلنا انه السرى هو السير سرا وليس السير ليلا لما قلنا عن الاسراء اذا بتذكروا. طيب نرجع. ولو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض. قطعت به الارض هون ممكن تحتمل امرين على فكرة. كيف لما نقول فلان قطع مثلا 30 كيلو في السير؟ اذا قطعت به الارض ممكن يكون من ناحية ايش؟ يعني الذهاب فيها بسرعة، وممكن مقصود طالما جبال وتسير اذا الارض وتشقق وتفجر منها انهار وكذا زي ما كانوا بيطلبوا. قطعت به الارض. هون في التقطيع جيد انه نلفت انتباه لمسألة التقطيع شوية. ايش هو التقطيع او القطع؟ لاحظوا القطع فيه معنى الفصل. القطع فيه معنى الفصل، ولكن الفصل مش بالضرورة يكون مؤدي الى بينونة او يؤدي الى بتر. كنت بتبين ليش انا قلت هذا الكلام. اذا هو مجرد فصل. قد يصل هذا الفصل الى درجة الابانة. ايش الابانة؟ من جزء يعني من بنفصل تماما او انفصال جزئي، كله اسمه قطع. ليش قلت هذا الكلام؟ حتى بعض الناس ما يستشكلش قول الله سبحانه وتعالى فلما رأينه أكبرنه وقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله. قطعنا أيديهن. احنا قلنا التقطيع فيه فصل بس مش بالضرورة يكون فيه إبانة أو بتر، واحنا سبق لما شرحنا البتر ايش معنى، ولكن البتر بيكون فيه إبانة برضو. يعني ايش إبانة؟ معناته فصل كامل. لكن اذا بتلاحظوا الجرح بيعمل فصل بين ايش؟
في داخل الجلد. فممكن القطع يؤدي الى ابانه، ممكن لا. هون في الايات في سوره يوسف ايش بنفهم منها؟ وقطعا، اذا هن التجريح المؤدي الى فصل في الجلد، مش هيك؟ مش في الايد كامله، مشان ما يستشكلش بعض الناس. فلما رايناه اكبرناه وقطعنا، بس قطعنا هذه صيغه المبالغه، معناته اكثر من جرح. واحنا فسرنا ان شاء الله شو قصه هذه الجروح. لا فيها فواكه ولا فيها ملوخيه ولا فيها غيره. هذا كلام عادات وتقاليد في الاعتذار، باختصار عادات وتقاليد في الاعتذار. الاعتذار للمراتب العليا، بمعنى لما بتجرح جرح معنوي زمان، هذا اليوم بيكفي تقول له اسف، بيمشوا مع الناس متحضرين. زمان قبل آلاف السنين ايش تجرح انت في عرض المرأة بدك تعتذر حسي. هذا موضوع الان مش وقته، لانه احنا سبق فسرنا هو اعتذار على فكرة. واذا كررت الاعتذار لاطراف مختلفة، اعتذار لها، اعتذار لزوجها، هين مشاركين كمان. تمام؟ هذا في عمليات التقطيع اللي فيها مبالغة. تمام؟ اذا ولو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى، كلم به الموتى. لانه كثير من الناس كان قال لك في موضوع الموتى مثلا ما فيش ميت رجعوا قلنا، فيش ميت رجعوا قلنا. في طبعا هو العزير رجعوا قلهم، هم ما قلناش احنا. تمام؟ العزير اذا صدقوه طبعا. وفي ايام عيسى عليه السلام اخرجهم من القبور، فكانت يعني معجزات قاهرة في دلالتها. ممكن الميت يقوم، واذا كانوا في عالم البرزخ لا يزال متذكر، وانا استبعد انه يكون في ذاكرة في عالم البرزخ اصلا، حتى بقدرش يخبرنا. ليش؟ لانه هو ميت لابد من ذاكرة، الذاكرة مرتبطة بالدماغ. الادراك شيء والذاكرة شيء ثاني. الادراك شيء والذاكرة شيء ثاني. الموجود في عالم البرزخ مش بالضرورة يكون له ذاكرة اصلا، لو بعث كمان مرة مش بالضرورة يكون متذكر اشي اصلا. تمام؟ لانه هذيك لابد من تسجيل، لانه احنا بنعرف احياء مدركين ما في ذاكرة يعني بسجل ذاكرة قريبة وذاكرة بعيدة، ومرات بزهمر وما الى تفاصيل. يعني بالمحي مع انه مدرك، هذه سبق تحدثنا فيها لما عالجنا موضوع عذاب القبر. هذه الموتى يرجع الموتى احيائهم، هذه طبعا من الادله. يبدو هذه من المسائل التي كانت تطرح. مش بس هيك، في احتمال كبير على فكره انها تكون مش القضيه في قضيه فقط ما يطرحونه. اوضح اكثر. هم الحقيقه كانوا بيطلبوا ادله حسيه، معجزات، اولا كنوع من الاستهزاء، او يعني اذا بقدر بلكي قام جبال مكه زمان مكه ما هي واد مكه، وهالجبال السوداء هذه لو هيك وسعها ويفجر لنا الارض. على فكره قطعت به الارض، يفجر الارض انهار وكذا الى اخره، تطلع الينابيع والموتى يكلموا ويخبرونا بامور، خصوصا اذا ظلهم موتى موتى بدون ذاكره، نحدثهم يقولوا نعم الان امامنا الحقيقه، مش هيك؟ تمام؟ لو لحظه، طب هم طلبوا معجزات حسيه استهزاء، حتى لو كانوا ايش؟ لو كانوا غير مستهزئين. القضيه انت بتطلب برهان وبس، وانا اللي بعطيك البرهان، مش انت بتحدد لي شو هو البرهان، انا اللي اعطيك البرهان. طيب نيجي الان، ثم هم بيطلبوا شيء صغير. يعني تصوروا لو المعجزات الحسيه الان، مين اليوم ممكن يؤمن عن طريق المعجزات الحسيه التي ثبتت بحديث صحيح او حسن ويبني عليها عقائد فقط انه هذا هو كل الدين؟ مش صحيح. القرآن لحد اليوم هو اللي يخاطب الناس. لذلك هم ما قالوا القرآن، لحظة، ما طلبوا انه القرآن هو اللي يحيي الموتى، ولا هم طلبوا ممكن احياء الموتى او تسيير الجبال او شق الارض الى اخره، تفجير الينابيع ولا غير. وحتى لما طلبوا من الرسول صلى الله عليه وسلم انه
انه بدنا نشوفك بتلقى في السماء وبعدين ما نصدقش انك بتلقى حتى كذا كذا كذا، وهذا كله استهزاء. حتى لو شفناك بتطلع في السماء مش قضية، بس بدنا كمان واحد. ولو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى، وين جواب لو؟ لاحظوا وين جواب لو؟ مرات وهذا وارد في القرآن، مرات الجواب بيكون مفهوم من السياق، فبصير من الحكمة انك ما تعطيش، او من البلاغة. زي مثلا انسان، اعطيكم مثال. انسان مثلا طلبت منه انه يكون بعمل، السياق كله اجى هذا المدير لهذا السكرتير اللي طلب منه القيام بعمل، قال له، اجى عليه ثاني يوم الصبح لقيه مرتب كل شيء تماما زي ما قال له. شو قال له المدير؟ قال له لو ما صنعت، طيب لو ما صنعت كان ايش؟ مش بالضرورة كله كان ايش. هذه بتصير الاحتمالات الان، وبتصير تضع انت إيه؟ بس واضح السياق. هو كان قايله شوف بكره الصبح لما باجي بده يكون كل شيء جاهز، فهمت علي؟ بقول له فهمت عليك. ثاني يوم لما شاف قدامه قال لهم اولى لك. شو يعني اولى لك؟ يعني مع السياق كله مبين منيح، يعني كويس انك عملت. لو ما عملت هو ضروري يكمل له؟ لا، هو اصلا الافضل ما يكونوش. ايش؟ عارف الجواب، بجوز تطلع اصغر هاي اللي كاين. لو ما عملت كان حرمتك من الفطور مثلا، هذه هي كان ما اشتغلتش من اصله. المهم لو انتم بتطلبوا معجزات حسيه معناتكم مش عارفين شو القرآن. تطلبوا معجزات حسيه معناته عقولكم اقل من انها تدرك. لو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى لكان هذا القرآن. وهذا بيعطيك افق الان شو ممكن يكون القرآن على فكرة، واسراره كمان. لو في قرآن بيحيي الموتى، يكلم به الموتى، تقطع تسير الجبال، هذا واصلا قال سبحانه وتعالى لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الامثال نضربها للناس ليش؟ لعلهم يتفكرون. معناته وراها فكرة هاي، فكروا في الموضوع ايش يعني. ولذلك على فكرة في العلوم المعاصرة والتفاصيل ممكن في هناك ابعاد الان، وكل ما يكتشف في القرآن الان من اسرار. طب ما هو قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك. ايش؟ علم من الكتاب، انه كتاب واضح انه من جنس الكتب الوحي، فيها علوم احيانا ممكن تسير الجبال وتقطع ويكلم الموتى كمان، ندريش. لاحظوا يعني بصير عالم اتصال بين العالم الواقع والبرزخ. شيء عجيب هذه. لو انت يعني وانت، طب ما هو الله سبحانه وتعالى اعطى هذه القدرات لبعض الانبياء زي عيسى عليه السلام. للميت كانوا يقول له قم طاليتا قومي، قال هيك بقولوا ما يعني ايتها الفتاة قومي وتقوم. كانت ميتة مش فقط والعازل الى اخره. اذا لاحظوا، اذا هذا القرآن اذا فيه، هو ما طلبوش قرآن على فكرة يفعل هذه الافعال، هم طلبوا معجزات، فبده يقول لهم انتم هذا اذا في قرآن بيفعل هذا معناته ممكن على فكرة ايحاء بما فيه من اسرار وعظمة، وهذه الاسرار تبقى الى يوم القيامة على فكرة، الى يوم القيامة يكتشفوا الناس. طيب اذا تطلبوا انتم، لا، ما هي القرآن لو ان قرآنا سيرت به الجبال وقطعت به الارض وكلم به الموتى او قطعت به الارض او كلم به الموتى، ايش يعني؟ هيو فتح لك اياها. شو رايكم؟ شو الموضوع المطروح اصلا؟ شو المطروح الموضوع؟ ايات. طب ما هي هذه الايات اللي بتقول عنها اصغر بكثير مما هو موجود لديكم. بل لله الامر جميعا. ما هم ما امنوش بالقرآن، دققوا معي، ما هم ما امنوش بالقرآن وبيستهزئوا وبيطالبوا.
شو القصة؟ ما دام القرآن فيه الإقناعات الكافية والأدلة والبراهين القاهرة، طب ليش بيؤمنوش؟ ليش بيؤمنوش؟ دققوا معي. ما دام القرآن يحتوي، انتم بتطلبوا الأدلة الصغيرة، طب هذا القرآن ما هو أصلا لو كان ممكن هاي إشارة لشيء موجود، ومع ذلك يعني بمعنى آخر فيه المعجزات اللي بتطلبوها وأكثر. تمام؟ طب وشو القصة؟ بل لله الأمر جميعا. إيش يعني؟ إيش يعني؟ دققوا معي الآن. في ناس بظنوا إنه الملاحدة أو الذين لا يؤمنون بالدين ينقصهم الأدلة، وأنت مطلوب منك شرعا كمسلم تقدم الأدلة، مطلوب. يؤمن ما يؤمنش، يؤمن ما يؤمنش، انسى. شو يعني انسى؟ لو كانت الأدلة قاهرة ولا يريد الله له أن يؤمن لا يؤمن. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. مش ممكن فيش واحد بيؤمن إلا بإذنه. تقول لي براهين، هذه البراهين بنقدم لك مشان تكون حجة عليك. لاحظ، البراهين بنقدمها مشان تكون حجة عليك، أما تؤمن ما تؤمنش انسى. شو يعني انسى؟ خلينا نشوف. إذن ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا، هذا مشيئة الله إن يكونوا كلهم مؤمنين. أصلا لو مشيئته اتجهت يكونوا كلهم مؤمنين بقول لهم آمنوا بيؤمنوا، خلصنا. فإحنا على إيش؟ أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ مين قال لك إنه الله سبحانه وتعالى يريد هذا الكلام بالقهر؟ هي واحد ما هو يقدر، يستطيع سبحانه وتعالى، قدرته، خلاص مشيئته، يؤمنوا بيؤمنوا. شوف هذا الآن هذه الأولى، الآية الأولى أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. في المقابل وما كان، شوف لاحظها، لو أراد الله سبحانه وتعالى مشيئته، أقصد إنه يؤمن كل الناس بيؤمنوا، أنت بدك تكره الناس، يعني أنت مستفز لأنه في ناس مش مؤمنين، أنت مستفز إنه ناس مش مؤمنين. ما هو الله سبحانه وتعالى لو مشيئته اتجهت من أهل الأرض خلاص بخليهم كلهم مؤمنين. أنت بدك تكره، أنت بتكره الناس. في المقابل وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، حتى لما بدها تؤمن بإذنه. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون بإذنه. طيب لاحظوا، ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا، كل شيء ممكن يقنعهم كان إقبالهم هيك ويعينوا معاينة، ما كانوا ليؤمنوا إلا أن